كيف صحتكم؟ إن شاء الله منيح. اليوم كان عندي ظهر وبايسبس. فعادة بأي تمرين قبل ما بتبلشوا بالتحمية. فحميت هون تقريبا شي 3 جلسات تحمية. قبل بلشت ب10 بار فاضي، بعدين 10 باوند 10 باوند على كل جهة. لو تلاحظوا كيف تعملوا هون حطينا 10 كيلو. هلا التمرين حيكون شوي ومدته طويلة، بس هيدا حارجيكم شو بعمل انا عادة بهالايام هدول. ايام يكون عندي مثلا باك بايسبس ستاف. هون بلشت بأول جلسة من 20 كيلو 20 كيلو. أهم شي ما تحاولوا تزيدوا كتير الوزن، حاولوا تعملوا الحركة مظبوطة. طالما حسيتوا إنه ظهركم عم ينقرص من فوق من ورا، خلص يعني عم تعملوا مظبوط. كيف تعمل بندنج لإيديكم، تنزلون لتحت تحت على الأخير، رجعوا تطلعون. هاي الست التانية. نفس الشي، ما توسعوا كتير اجريكم عن بعض، وتحاولوا تنزلوا البار لتحت على الاخير، لتحت ركبكم. هون زودنا 10 باوند. هيدي انا مسرعة، مش هيدي بعملها سريعة. اهم شي تحسوا بالعضلة. بعد الباند اوفر روز اللي هي بالبار، عملنا الديد ليفت. الديد ليفت من اهم التمارين. لا بده يظبط ظهره، يعمل الظهر كبير او شي. هون شفتوا كيف ما بنزل كتير لتحت، ولا اهم شي ما ارجع كتير لورا عشان ما احط الريسك على الظهر السفلي من تحت. بعدين زدناهم، صرنا 40 ب40 على كل جهة، 40 كيلو 40 كيلو. هيدي حاولوا بالدقرة لما بتسمعوا البار عم بضرب تحت، هيدي حاولوا تنفسوا فيها، هيدي كرياحة لإلكن. بعدين بلشنا ست نمبر 3 اللي هي 60 كيلو 60 كيلو على كل جهة. شفتوا كيف عم بطلع بوقف ستريت، ما عم برجع لورا عشان ظهري ما يصير عندي إصابة. حاولوا قد ما فيكم البار يضل لازق بإجريكم. هاي عملت البي ار تاعيتي لمرتين. بعد الديد ليفت عملت هون البول اوفر بس البول اب بس اوزان كالفري ويت تقريبا. هاي بتعملوها. هيدي اول شي كجلسة حماية، بعدين حطيت 40 ب40. بعدين اخر ست عملتها ريب ست. اهم شي تعملوا من شي 3 ل10 تقريبا، او 3 ل12 حسب ما بتقدروا. اهم شي الفورم تنزلوا فيها لتحت تحت، ايش هتطلعوا فيها لفوق على الخفيف. ما تعملوا نص هاف راب او نص راب على الخفيفة، لا. هون بلشنا الريب سات. واحد صاحبي كان عم يساعدني يشيل الاوزان بعد كل جلسة.
هلا دمبل روز، دمبل سامبل، الدمبل هيدا بسموه بالعربي المنشار. المفروض لما تمسك الدمبل تحاول تمسكه من راسه، عشان لما انت عم ترجعه لورا لفوق ظهرك ما يضرب فيك وينزل كل بوزيشن لتحت. كونتراكت فلكس على الاخير، نزل ايدك لتحت تحت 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 على الاخير، تخلي وتحاول تشد بظهرك، ما تشد بايديك بالبايسبس تبعك او بايديك. هون غيرت البوزيشن. اهم شيء الفلكسنج تحت، كيف بينزل لتحت تحت الدمبل. بعدين عملنا كلوز جريب بول داون. شوفوا كيف عم بحاول فوت ايدي قد ما في لجوا عشان ما اخلي البايسبس يلعب دور كتير كبير بالحركة. حاول تعملوا كونتراكشن تحت، تشدوا عليها تحت شوي وبعدين تطلعوها. ولازم يجي الكلوز جريب على فوق الصدر. هون عملتها سوبر سيت مع الباك باك شولدرز، عشان عادة انه اكيد الكتاف الخلفية موصولة بالظهر، فانه هيك خلينا نعمله، ليش لا. هون اخر ست عملتها كمان ريب ست من 3. بلشت شي 60 او 62 كيلو، وبتنزله مثلا 50 40 30. مثل ما قلت لكم لازم ينزل الجريب، تنزل على فوق صدركم. اول ما تبلش على الصدر خلاص، ما تنزل اكثر من هيك، اكثر من هيك بتعور كتافك. نعمل هذا التمرين من 3 ل 10 تقريبا، مع أهمية التركيز. لما انتوا عم تشدوا لورا تخلوا الوزن شي ثانيتين تقريبا شادين عليها على الظهر. هاي بتساعد على الظهر بالنص يتوسع ويشد زيادة. زودنا الوزن. هلا في ناس بيقولوا تحاولوا تروح وتجوا مع الوزن، تنزلوا ظهركم، بس انا
بقول انه ما دايما تعملوها الا الاخر لما تكونوا تعبانين خلاص، عشان بالاخير بتوجع اسفل الظهر تبعكم، فهذا شيء اكيد ما حدا بده اياه يعني. شد ظهرك، شد باجر وحده وارجع ايه. هلا البول اب العادية 3 تمارين، 3 من 10 ل 12 اذا اللي قد ما او قد ما بتقدروا. اهم شي لما تنزلوا هذا كمان على اول التشن تبعك، او على راس صدرك من تحت. بعدين تمدوا ايديكم لفوق على الاخير، تعملوا له فلكسنج كلياته. هون عم بعمل هيدي بسميه انا الرسم للظهر، عشان تحاول اذا بتلاحظوا بس المغنص او اللات تبعوكم بس الوحيدين عم يتحركوا. طلع كيف ماسك المسكة، ما ماسكها كأني هيدا. حاول شوي نفل اصابيع الثumb من قدام، عشان بس خلي المغناطيس هو يتحرك او اللات. بعدين عملتها سوبر ست مع الحبل. مش لاعمل ترايسبس، هيدي اكتر تمرين بحسه بحرك الظهر لحاله. ليك كيف ورا عم بشدوا كل العضلات. كمان من 3 ل10، 3 جلسات ب10 مرات تقريبا repetitions وسوبر سيتس. شوف كيف بلش اللات يعرضوا يوسعوا الظهر. هدول كانوا اخر تمارين للظهر عندي تقريبا. ايه اخر تمارين هدول. بعدين بلشت البايسبس. بالبايسبس اهم شيء التركيز على العضله، ما ضروري الوزن الثقيل، ما ضروري هيدا. هون حامل 30 باوند، بتعليها بتبرمها شوي، بتنزل على مهلك. هيدي النزلة على مهل هي اللي بتعمل فورسنج للعضلة انه تكبر، عشان بتخلي ستريس زيادة عليها، فما ما في عندها حل الا انه تكبر. كمان من 3 ل10 مرات، 10 أو 12. أنا عندي مبدأ، كل ما تقدر تعمل أكثر من 12 مرة repetition خلاص حاول زيد الوزن. هون زدنا الوزن مثلا، طلعنا ل 35. صح ما عم نطلع على ال 40 و 50 بسرعة، بس كله بيجي بوقته. أهم شي ما تستعجل وتركز عليه. هلا هون عملتها سوبر سيتس، ايد كل وحده بتحمل 50 باوند. هيدي بتساعد على تكبير البايسب بيك. بايسب بيك هو راس البايسبس.
اللي هو لما تلبس تيشيرت او شغلة بخليها هي تعطي الشكل الحجم الاوتر، شكل البايسبس تاعيتك. تعملها ايد، بعملها ايد بعدين بعملها سوبر سيت مع الهامر كيرلز. كمان عملتها من 3 ل 10 مرات كل وحدة مع السوبر سيت ومن دون ريحة بيناتهم. هيدي الهامر كيرلز هون. حاولوا انتوا عم تلعبوا مثلا تكونوا لابسين نص كم او كت وتطلعوا كيف العضلة عم تتحرك، عشان ما ضروري تنزل لتحت فيها لتحت تحت وتطلع فيها لفوق لفوق. بالاخير كله بس لما عضلتك هي تحرك تعمل كونتراكت وريلاكس لحالها بتعرف ان انت عم تلعبها مزبوط. بعدين هون عم ارجيكم الست كاملة كيف عملتها. مبدئيا حترككم هون، واذا في اي شي كومنت او اي شي ممكن بدكم اياه ارجيكم لبعدين انه كيف تعملوا تمارين كيف تعملوا هيدا، بليز اعملوا بالكومنت على الفيديو. يلا مع السلامة، اشوفكم بعدين.